شوفوا شوفوا شو وصلنا، تاكسي عراقي قديم. يا ويلي شو مكتوب عليه من ورا، البصرة، بغداد، الموصل. نزلوا نزلوا هالنزلة، اهبط الى الارض. يا سلام، يطير بعد. نعيش الاجواء. انا بدي اكتبها كاملة هيك. كيف طلعت هيك؟ ها زبطت ولا ما زبطت؟ طبعا لا انسى. ها هيك زبط الموضوع. اجرة يا اخوان، اجرة. يا سلام، حتى الاجرة اخذناها بالدينار العراقي. يا سلام، فاكرين الدينار العراقي شو كان يشتري؟ هذا يمكن يجوز تروح فيه على الدكان تاخذ فيه شيبس باز، قزازة 7 اب، وشوكولاتة عمار وتوتو. ها بعد احنا عندنا توتو، يعني تفكر لحالكم عندنا اشياء كتير اكثر من المحبة والاخوة، بس تربطنا تاريخ. احنا برضو كنا احنا صغار نستنى التلفزيون ليفتح عشان نحضر عدنان ولينا. افتح يا سمسم ابوابك، نحن الاطفال، هيا الى المناهل. ونشوف سالي سالي ونعمل حالنا مش عاجبنا عشان هذا بناتي. لكن يا الله، ساق الله على ايام الطيبين. كنت تلعبوا باتاري صخر وجبنة المثلثات، هاي البقرة التي تضحك، خبز السمون، وكاسة الشاي عمرها ما تفارق ايد ابوك. ساق الله على ايام الطيبين. طفي خطف.